اولا شوفوا لي هذا سلطان يا عمري، شوفوا ال kill message مالته مال AUG، وشوفوا له هذا الثاني اسمه ريان، حفظوا لي اسمائهم. يا محمد قدامنا موقعين رقم 1. جايك ضلع جايك. ولك هذا وينه؟ كفو وقعوه. هو هذا ريان نفسيته موجودين هو و team هنا. لا يا الكعبة وقعك سلطان ضلعي. لا يا الله وقعك مرة ثانية هذا سلطان، ورب الكعبة انا علمه. يا الله وينهم؟ لا وقعك التهمات يا سلطان، لك وربنا علمه. شوفوا لي هذا رقم 2 يا شباب، هوت اخذ السيارة وشرد. طبعا عافني وحدي بمواجهتهم، بس انا ريمو وانا قدها. صح صاحبي الناقص شرد وبقيت وحدي، بس وربي الا اخذ ثار جماعتي. ولك تعال يا عمر، ال damage اللي بلعه ابلع. اوه شوف دمي وين ثاني. اقعد يا محمد العربي، بس revive يا ربي راح اموت. لا شباب يلا خل revive. اوه صوت صاحبه، خل اخذ ال cover ورا الشجره، بس revive ورب انا اعلمكم. ورب الكعبه هذا ال team حتى لا يرجعون يريفون دمهم هماتين اشيلهم لان حطيتهم ببالي. حبايب القلب ما بقى شيء على 100,000، فرجاء شكو واحد يشوف هذا الفيديو يتشقنا باشتراك ويحط like حتى الفيديو يصعد. وهسه بعد ما رتبت وضعي وريفت دمي صار الوقت ا push. وينهم هذولا؟ صوت وينهم؟ ولك ابلع. وين الثاني؟ ابلعن ولجن ابلعن، جايات على ريمو عمشين. هذن اثنين بنات. ولك سلطان ايش قد مشنص انت وريان تلعبون ويا بنات، كل واحد حاط له وحده. حبايب القلب نفس ما قلت لكم لا تقصرون بالاشتراكات واللايكات، ما بقى شيء على 100,000، فشد الهمه وقيموا لي بالتعليقات دقة صاحبي الناقص من 10، لين عافني وشرد واني اخذت ثار جماعتي ودبلتهم. اشوفكم المقطع الجاي، عذرا على الاطاله.